سلام تمالي اب تيك توك كرييتيف اوارد 2025 انتاي تفطيرو از تريو زلهم ግለሰብ ንኣዶናይ ተዘይ ወቅዕዮ ተዘይ ቀቲለዮ خبل تعذيبنا نيرنا انتاي تفطيرو نمنتاي يخا من يخلي خو استي بحدا كنرينا كمون جود زبله اب تيك توك كرييتيف اوارد نايزا حفتنا زيا اكدادنا اكايدا أبز كل هزبي كم يا كم يدفيرات طرح زبانة متى بتعمل قري مننا إذا طرح يقولنا إنه أدونا يقول بزح تصرفنا مصاي أنا يتبهال جنا مقالة بالتجري ده تبير قناج كمون قدايق أي بحاري أب تيك توك كرييتيف أوارد تسوي علا كفيل لفيتو أباي كجربا كاي بحرن إذا طرح يقولنا جود زبلون بزعبة بعالت بيت نبر قدامي منستر ملس زيناوي أنت يبهال الله ويزور عزيم أسفل ب4 بليون دولار بمونا نكر أدر جاهزة تركب 4 بليون دولار كابيتال خمسة لوا ويزورو أسي بزعبة زي مخالطو مكنرينا سناي مكدتال علنا دو أي سمع لوي علنا دو سكيم الدوم شكركا بم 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 سلام فتطبق شين ترتم تغدلتي كوعب سلام لمدنا برهان ها برهان ما تأخم اسمع What's happening? كم جرت جرة أهلا وسهلا كيف حالكم إني هاو إننا بشينا نجا محتني إننا بسوا مدنا جميرنا يلنا قدامنا مخدنا حنت كومنت كم بقولكم كم تلمود حدا حاونا أو كومنت أنت يلني ماجي أكايدا هاس تخاخل Are you kidding? هم يدي زغد نيرة جريتها فريتة هم ما نتخاي استي أكايدا عالم بلا بتوتيا نزفتا أكايدا هم زيدي زغد نيرة أكايدا مرتاح ندوز عالم نزفتا أكايدا هم يريخ موزا كايدا مركب بوني توحاوناون بأكايدا زبل حدش نتصل درفي ما تيلا بايزوي كلهم أكايدا هم كتستخاخل لكم أكايدا أوه ناي مركب بوني توا درفي كتري ولكم أكايدا أتا درفي أب كومنت كقوم تقولهم يا أكايدا هم نستخاخلهم ناي مركب أكايدا ونارهم أكايدا مرتاح ندوز عالم نزفتا أكايدا بزغنا ناي مركب بوني توا أتا درفي أب كومنت كقوم تقولهم يا كلهم النعاتهم رأيوا كاون حسابكم أب كومنت كقوم تقولوا المركب أكايدا شفت قلتي أنا نمعت بدنا ما كم تلمد أو زهلون زراربت زلوا زعبتات كنرينا كم بتعمل شغل زناقون فيديوهات ما تدا اليوم لو صحتوا يمكن ساقينا لو كتبنا مكنا خدان ولا اللي بد ما خدانا كن قدرينا كعب سلام نصور له هنا channel بدحن متقم تقارن إتوان حاتي بلا فلاي نقتصل شفت قلتي أستي كم توقعنا حدار تسيني لغلهم تختلتي بفلاي تختلتي هايمانة أرثوذكس زغونكم انكوا نزي خبر بعال أبصحكم أبصحنا أستي أذا فيديو زي أنا كاتتل صباحكم حدار تسيني نايدين قل مريم بعد انكوا أبصحكم إذا فيديو تريل لهم لحسوكم ولا بلا كله أو زمعلتي فتسمولكم دينجل مريم يوتكم بحاجوستم لايو أفقدوا سدت شجرن مكرم زلكم دماء دينجل مريم واصوتو تفتر لهم إذا حدار تسين زيان سلام رخيكم تو سلام علتي جورلهم روح معلتي جورلنا آمين استخلهم أو كومنتنا أتهم آمين ولو أستي بالغتل نايزة حفتنا زي أقولي أنا يترددن أستي فيديو زنرا واي وردت كابزي محرنا برتنا ستيجح لهم تلقايه واي هاي المسني ودنا قالتي بس تعرف تخوني خلي لك تحسبي ودنا قال أخوني برو بس تعرف إنك صحي على النوع في ناوزي بيست خدوي الخسي أنا بتعمل فكرة كاوديوم أصلا هو ملاش نسمع علش أرجعني قنجة تكون زي حفتنا زي وأنا ونفكرك يكلاني ري زي حونا تبيست فريندا استقول ما نسمع هيلو معاري وياك كويس معاري دحين دخا ماشي دحناي لا أما زخونة نقرني خاطك أدليني وان حميات الله ناي دحانيو قلني يدبرك أخوندو هاي تقريوني كويس مو تزيد بيركاس كنا جرك يقولوا ماشي نتسقف كنا بتعمي زفكرك ترد لي صدقة
الناسي بتعمي يذكرك لا بيزر انا كو كان عارف كيف مالك كان ودي عارف كيف الغرب ما بيقدر يكتب شوي بيست فريند فكر ودي عارف كيف هذه نقدر بحد موسخة مو تحسوا تخلي خانة جند عمي يذكرك انا ترد لين حتى زي الفادمة زرق عيني بركي ناس تيقح لهم تلقايه فلا في بارد هون كذي تقول هنا ما ادري بالبيه واي شوي هاي بركنا مو كلنا ولا احنا قريبا نشوف اللي يطير اللي يمد ها صور بيرو مكان شو بركنا ترجع لنا كارين ايودي እና ወድና ጓል ቤስ ታረክ ትኾን የሚልክ ተሓሰብ ዝኻ ሓደ ወድና ሓንቲ ጓል ቤስት ፍሬንድ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ብፍላይ እቲ ወዲ ኣፍቃሪት ዘለዎ እታ ጓል እውን ኣፍቃሪ ዘለዋ እንተኮይኑ ቤስት ፍሬንድ ክኾኑ ይኽእሉ እዮም ግን ክልቲኦም ሲንግል ኮይኖም ግን ቤስት ፍሬንድ ክኾኑ ይኽእሉ ኣሕዋት ወይ እታ ጓል ንፍቅሪ ክትጥይቕ እያ ወይ እቲ ወዲ ንፍቅሪ ክትጥይቕ እዩ በቃ እስቲ ከምዚ ዓይነት ኣካራይ ኣለኩም ዶ ሓያል መካራይ ይብሎ እስቲ من أنا أبيت يوقع قدي يا وخاس وقع حبا تام عايز ما راح تلت فيا ايش هون فويا وي طارق بصورة تأتتلهاكو مدي جاي تكمل خاخاتيها ما عندي موت أتا يسمع لكم شوش اللي الدمس كوي يسمع لكم انا عرفنا شوش اللي كوي يسمع لكم اف ام كويس يسمع لهم اف ام ديو هو اف ام تخونس بما يدي لسرح أحد خمسة عينة مكراي ألو بقى نسأل زسألوها تام عايز ما راح تلت فيا حد انكسك أسيخ زكاة تلوها أرق دفو عالم كو جزا خرايا تاسخاتهم تقمطوا لهم كو جزا خرايا صراحة ديكم ما كتخديهم تري لهم ناي تخراي تسفاتات بزوح أنا زجر من قالي خنا والسي إزين تسألين إزي جبر اللين تبلسي بقدمس أنت خد جبر عبرلي شيبسي مس حدا عقم زي بولوس تقطوي كميك هب عقم عن منتخ جبر نسو فليت كنيركي عم جمر تاريخي يا أخي زي كلني زي بلني نايس تاريخه كله سام جمر تاريخي أنت فلت كس أنت خد جبر عتيخيو أنت خد جبر ليش تقطوي دي عقمه ريد قر فيو أنا مستنى عقمه زخنا والد يخون ديب على خي خياس مليسك شعو كومبلين تجبري انت خون كومبلين تجبري مش فليت كنيركي كم جمرتو مرئي مسبرك خوناتو تقفيني ركنا عامتي خشعو زندي خمسة كيلي زبلي بتبخي لي تصبحي تخشع تعرقوا ها تصبحي تعايركم كنتاي شعو انا نيرت انا خوين تشقر اوت نو وير حجي انا نيرت تشقر سوين حن تشقر يقولون ها قال لي انا ولدي تمرح انت قرما نيواكي هو باي ذا واي اولد حواتي عوي ناي موتيفيت من نقاقحي بقى حدا ود ندحر ليولو ناور لينشش بنا فقري انت اتيخن بقى يولي كاوي كم صلخي ودو من يولها معاري وي كما جمرتم غدافي سلازي رايانا مو تهالينا صقامي ولي حتتانا ندحر ليولنا كن نازي حفتنا دي امخري ريد قرفيو انا مستنى عقمو اسي اذا درف زي اون تغير على انا بخالي وباي متصابابقي تزيكيرا ايش عدان كبقى تهدم تدنينا بالشخطة درقسني كله مزاح انفز انديا تمثل قمتيلا انفزيا تمثل انتا خمس فولتو زي رئة فدل زي بالله شمعة ينزل مسلا ازي حنبو كندي خقتي عدان تهدم مقتي اي متسئنا بساعتي نباخد سلعيتي نفقري كوكارزو هيلا جميل درو بسمع أنا خاني رخا برازر بك أتركز سبيل خنا أنا ودات ها أدم بقى يجرو موز نبرة أي تجرمنا أدم تهدم مقدي برازر دونجي خا حاويناتي دونجي خا إذا ظرف زي عليك عم استلقت نايت منيت سخون اقرا كتسعبني ركع حميمنا كوينا تعم
دقنيرن تأتفو فترحي زعنا رأفو سواي دياتا سبيتي ودمسي يلو معانتي نايلو مستقل بيتو دوا كل حبيتو عقالات لو ما حيلكن انت دا امو خبلكن عقالات ياني عقالات ياني حيلن ين شكسات ياني شكسات ياني حيلن ين هو هاي أحوات باي ذا إذا حفتنا ذا تيك توك ورزيا لبوزح سويا تسنبل بقى لايف تأتيا من حما غيص حافلا فيديو همز بوست قبريا كله بفرحي ها توم زيس عرفوا زنورو أبزح حفتنا زي أبصيحهم ما يخوينهم نمنتاي تريد أكايدا أنا جاجرا يفرحك يا أحوات نايب حق إذا حفتنا زي أو وش تاز تحلا ود اللوا Are you kidding? أسي نزا تيك توك ورا حفتنا زي أنا مسعر مارشال زجمر أحواتنا ونلو تشاينا غير مستمهروا أنت خمس جور نسمع لما عند امبارح غير كاو كريغا خميس بلا ودد سدلك اي فاينل تريننج قالت قالوا ما عندهم عم تدلوغا هو ماستر تشيلنجي دلو يالله بقى اذا انا ما عند حجنا عنجيت مسمار يزلنا دلو يلها عم تاكا سبل ابزي ماشي سر بالله كلته ثلاث ادا منفسي عادي منفسي كلته ماستر تشيلنجي هو يدو تقول عليه ابعو ايش زور ايش واي شي هو يحمي عاده كلته وانا اتنا باي ذا واي كلهم نقربا محازتنا مارشال زلما مدو تيكواندو استمهار سبات بقى خمس ايام ها حماق منفس له باي ذا واي كلاتنا منفسي استي اوزون فقري جنزب ايشي عطيا وي بابي تو دياسبورا ماطيليو مصي مو تاسو دخمون ميرو عطي سوكاو زون تعزير كاي تبالكي ارماد وا تعال لو علم بيتا منو بدواي اتاكو حفصل حمصها ولد يا اخي مزين وصدا بعدي وصدا ترديني ودوا وصدا انا نقول حتى ياكم ده حتى ترديني يا وصا عطيا كراونت ما طرنفي يا خامي كول ولد يا اخي ياكم ده هيدا خدتي قللها أقطع قشطة عيد نس قشية ليه باي ذا واي خمس يوم عينت سسع أبو الله ويا بك الله ويا تي نايخ حتى كيودو وصدق قالنا نمنتاي جنزب سلزل لك أطرح ولد يا أخي ياكم مزين وصدق خذكو أول طرح يخونان جنزب زلوا ودز بلا زلوا أبو تاتون جميرة ملو واي يا سيدي كان يونان أسي أوزون حنت حفتنا تمر لا أنت يا أخوينا نسمع دخلت مع التوت إسرائيل لخدين حاديقو ليه خدين حنقرتيت إيوك أنا ودات سرح حنقرتيت أيوة ودات واي لولا أخال دوكا يتحاسوا يتحاوي معاري اندي واي بكوس يبلا زول هرس خالي تنصفونا بيدين عني زمن صاف أنا واي هايدني إني حلفة وزاقزازي أنا ويلي زي سويزاخا كان بعد زي إسخاص سويزا مقارخ إلخا مش قاعد متسمى بونا يداسة تخص أن حق عويك إبدلك الشعو بالمساحة النقاقرينا أرى بتيك توك يسددلو له باي ذا واي حات باي ذا واي نحنا أودت بقى هم زينا جزانا تاريخ مو فلاي قوال زي ولو جزاكو دارجة جزاء خوني شفت قلت استنابتي قصل أزر رمز له زعبا كوش دكم السودما ناي أدينا عزيب مسفن قداي ويدما بعلت بيت نبر قدامي مينستر ملس زيناوي عزيب حفتنا أوز محبرة ميديا بتاع أزر رب خين له بزح سوون زسنبدلو قداي أتقداي أنت عايزبل كنقرأكم درجة سرع بعلت هفتي أب إثيوبيا كاب المودين قاتسلا أب خال أي ترتا تسرع تركب ويزرو عزيب مسفن تبايلو 4 بليون دولار كابيتال كم تونن بيزنس إنسايدر أفريقيا سبسي بولو شوف تقولت كم تعزب بوزر لهم إذا قداي بتاع أزرار بخوين له استي إذا فيديو دي أو نكتاتل عزيب مسفن كاليتينا إثيوبيا هفتم كوينا نبك أدمارت ميت إثيوبيا ويزر عزيب مسفن أب إثيوبيا بهفتين على مدي قاتسلا زلع هفتي زوننت كم زخنت أفريقيا بيزنس إنسايدر سبسيو ويزور عزيب مسفن ب4 بليون دولار بمونا نعكر درجة حدا تركب ويزور عزيب مسفن أب هاجر أوغندا بسبب لعبيتي بيزنسات كم بتنتفيو أفريقيا إنسايدر زحبرة
أشي فتوات قتلتي كم تعزبوا زلهم بيزنس إنسايدر أفريقيا زوجة حبريتا أيو 4 بليون دولار كابيتال 5 لوا ويزورو عزيب مسفن تحبير له أزو نبوز حساب زجرمن زت حسابن قداي خوينو أوزي سوشيال ميديا أزرارب خوينو وعيل له أشي فتوات أستي نبتيز قتل أزرارب زلوا زعبا كوستكم أسدما بتمال علت ناي إثيوبيا قلتش عسراحة مشي تيك توك كريتيف أوارد تخايدو نيرو أوزو مدرخ بتعمي تنحنحتي زلون زهنتي مدرخ خوينو نيرو تقراوي من اسي ادوناي برهانه اب وددر تيك توك عوتات حافيسو الله تيك توكر ادوناي بلوص فطاري تحستو بزبل اب وددر تيك توك كريتيف اوارد 2025 استدالو شلمات مكيناون ونينو الله تيك توكر ادوناي كاب مكينا بتوساخي خالوت 3 شلماتات بمحفاسون لعل صبللتا بمرأي اب جي باور كريتيف اوارد نغيسو الله أدوناي حاونا بلوص أقرابي متبابعي زرباتات بلوص أقرابي تحستو قدي هيوت سعاري جي باور تشالنج زبل 3 شلماتات بمعتار قبلل اتي وددر خوينو الله أدوناي حاونا بعوت اب زنغسلو مدرخ عدون دك عدون بمصواع تسمعوا خرعاتن حابنن انتقلصون سمعنا نيرنا ابتي وددر تقراواي تيك توكر داناي كلاستر بلوص أقرابي دلدول أكلات سونت سبورتاوي تحستوتاتن بزبلون انتعوت تيك توكر مرهاوي تحدش دما اب وددر چلالو تشالنج رابعاي بموصا تشلاميت 100,000 بر خوينايا بالقصل بزحات تسفاز جبرنالا جن كم تزحسبنا يزي خونتون سلينا وعرو حفتنا اي تعوتتن حفتنا سلينا وعرو ببيست ايمرجين تيك توك اوارد بدمصي حزبي تمرح نيرايا انت خونه اي تعوتتن كتسعر تصبينايا نيرنا جن اي خونن بزغونه حجي زلو غزي يبزح حفتنا سلينا وعروون دحري تيك توك كريتيف اوارد زمحللفتو ملخت له استنسمع ياو دك عبيتي تمالي ناي تيك توك كريتيف اوارد بروجرام نيرو ياو كلكم انا كسعر اكسبكت غيركم نيركم كل انرجيكم تنقيكم بوت لا غوركم نيركم نا يا بتعمي غني لي بتعمي يا مسكن سو بعسرت حكاوينا لما رحنا نيرنا 7% نهز دمص نيرنا يو نا هميهم لتسعرهم من ما يفلتي انا خلت الحكس نجر كنجركم حدا نجر سايو أنا بهزوي تخيرية مخنياتو سخاتم فوت غيرهم يخم أفت مدرخ السكوا كساتف لجوركم لنا بدعم جزاهير يخبر لي يغني لي اللي خوني نجر جزاهير مسكن خلاي نجر ليلة هاي كل دلي يا 3 يوم حواسنا تعويتهم يوم بتلي لا أدوناي أنا بدعم يدسيل نبعاتهم بدعم حكوستية كأولا لا بهزوي تخيرية جزاهير مسكن لا خاتم جني يغني لي قصال لا بتعمي بعبيت نجرات تزبيني خم دق عدي إذا أنا متجمرين بينا متجرش هاي خوني أود الدلالة لون نجاريو سو كيت حزنوا نا بتعمي زي ديكس الجورة اللي يبنسلك عيل عل خوي كلهم زاهير يخون لي يعني لي أشوف تغلتي حافتنا سلينا وعرض حلفتهم ملأختي نايو حكي دسوها لملأختي أزي تيك توك كريتيف أوارد تجمي رمبر مودعته وجنا أيزلهم نالبات لومي عمت ناي سلينا يخوني قد سأل عمت تسفان جبر ناي سلينا حافتنا كون أشوف تغلتي أستي نبتيز قد سأل أزر رابزر لو قد دايد ما كوستكم مسدما أخل تشعي سراحة مشي تيك توك كريتيف أوارد إذا حافتنا زي أزر رابي تخوينا لا زجبرته خدان أنت أيوستن كتاتل عكايدا وجوت يا زحل كسفت عكايدا مرتاح ندو زحل كسفت عكايدا وجوت يا زحل كسفت عكايدا أشوف طلت كم تعزب وازر لهم بايزوي أزي كرأي عبيت برنامجات أزرار بنكت خوني لخا ترح زبان خام خاد عاد لا يخويني يسمعني أنا بقول ليون كم تري وازر لهم بتانتي ويد ما كستم وغيره يا أخي هذا لا ترح زبان يا زلا رجو تون أي جبرة تنزل أزي تقند علامات هاي أزرار بنمو خاني إذا حفتنا زي بايزوي بفلي زول أكردنا يتفلت إيفانا ياتبال بالقتلون نزي أكردنا خزي خنديوس يخلو تباهي لازم حتى تحطه ناب 3 مليون أو سئلو ياتبل منالبات أب خسادة ورقي وي أب جامع ورقي جالا كيتكون زي حفتنا زي أستي أزول نكتاتل سلام كبرات تغطاتلتي قداسحا كميل لهم أتم برغات زرقي أتاتري وازل لهم قلعة مالي أفتناي كريتر أوارد بغمزي ملكع بانتي جيرا مسيا مالتي بتعمي زحزن زولدو بتلي دك أنستيو حد نيوس كتشكنا تا مريم بس ما لو زغل هزبي كما يا كما دفيرات راح زبانا مسيا بتعمي غير مننا غم تري وازل لهم
زغدان كخندي وديو تتبهالو خندي مولكم أنا بتعبي قريب من 3 مليون ودي يا تبل زلا أتقال فينيشينج 3 مليون مستو لسن ده يخون مستنا جالس على لسن قال مستو تقال لا بك هذا ولا ديكور بديكور يا أرى جالس حق زعركي ولا مستجلس على السناون 3 مليون يوصل بعلا نفسها لو علون 3 مليون يتوصل زاس وزيا تا قنطيتك قناطيتك منم تايوصا أرونه إننا خم تريوا زلهم ناي 3 مليون فينيشينج يا ودي أمس يا مالتي إننا طرح زمان أمس يا زغالعة كون أنت تحتت زلاس أنا قرمل هاي لا تا جنا خريك خلوا بروح قص بك قنجو بك بتعمي صبق أصبيق لك قليلاتنا سلايتا مخانا أرجعيت أمالتنا كاب جزاك توصل وتم بيتسب بك قنجي إخنيخي واو قليلهم ديوم أفاني وما خم إيو أرونا عند أنا بتعمي قريب مننا زرو زرو تمالي بزح وزقب زنورو ولدري نيرو كأو نايكران 5 فلت يوتي أو سيداتنا مالت رئيقا قال ناي وجناوي نيرو ناي خدانون بتعمي زنادد مالتي لعل سولينا وعرب صبق تخدين زمص يلن كلن طرح زبانن درجه مصين مالتي ባህሉ ዘንጸባረቀ وسني بزح يكونن ነይሩና መብዛሕትኦም ናይ ጉራ ወይ ከዓ ናይ ጸቢብነት ዘርእዩና ብዙሓት ነይሮም ስለዚ ዝሮዝሮ ዝሓፍትና በከምዚ መልክዕ ፓንት ተኸዲና መጽያ بتعمي زي حزن أو زي قصة العمل راح زوانا خيط متص ياو يفرح اللي مالتي يعني لنا بروح معد ناي بحكي إذا سوي زي أباي زوي خزود أجوخي صبغتي أنت لنا يا أو قصالي عملت ود الدرون راح زوانا ونكت متص تخليها هو خز حد سب تجور عند صبغ راح زوانا تتمتص طول ساعات اللهم هم يردني جن نمنتاي خزي حقيو جزاز حق إذا سوي زي أسي ناي بحكي سدراوي تلوا اليوم لك خماننا خماهاتهم كتساعات اللي غاونكو عركها ولدها توم سخل اللو قربا ما حزتها عجب وقتها يتخون لها يقولوا خايم إذا سوزي أجن مسوت نبروني مثلا حقا من نجار بالقصل من تيك توكر أنا يون بزحت أعرفنا مصاي أنت يسلز جبر أيو استزا فيديو يعني كتاتر أنا يتبهال جنا مقالة تبل تقرأي لي تبل قناج تقرأي بيت تقليلك أنا مقالة تقرأي تبل مقالة هنا تنيا تقرأي وأخذ له تقرأي وتغير لك ورد مقالة دق 10 تبل جاست خلان اشتن لنا انويس ايرتراويان الناس تزاربتي عقمكم قلوتكم رئيكم يخم تقاروا لخون يخون كبلين السعر تقرنيا تزاربت بتلي تنحبرني انس كم زخر خلو خستايدي لحسب اذا تقرنيا تزارب ايرتراي ولا يخون ولا تقراي ولا يخون بقى سنيته تلونا نيرس تنفقر نيرس علم قلبتنا جاي ناي بحكي تنبازح نيرنا مقدار لي ولا مالتي ويانا قتلنا قالنا موتنا خوينا تقول لا لا تسالونا بي متفقرنا نيرناسي كوني لهم يوم بازي عقمنا سل الفلط ويم خامرين نفقر غيرنا اساسورنا بي تنفقر نيرنا عالم نقلبت قبلكم له ناي بحكي تتنفقر حزب تግርኛ ኣብ خالي درجه መጽحنا ነርና بالقصل ግን አዶና ያው ከም ልፍለጥ ኣብቲ መድረኽ ወፂኡ ለደቅ መቀለ ከምውን ሰፈራት ጸዊዑ ኣዲ ሓቂ አንሽም ድሑን 05 ዳ ገብርኤል ኢሉ ብምጽውዑ ብዙሓት ሰባት ደስ ዘይብሎም ሰባት እውን ተዓዚበለኹም ንምንታይ ትግራይ ኢልኻለይ ትጽውዕ ንምንታይ ኤርትራውያን ሕዋት ኢልኻለይ ትጽውዕ ዝበልዎ ሰባት እውን ኣለው ግን ኣብዚ ሓደ ክትሕዝዎ ዘለኩም እዚ ኸይድዎ ዘሎ መድረኽ ናይ ኢትዮጵያ ክሬቲቭ ቲክቶክ ኣዋርድ እዩ ክሊፕ ኢሉ ናብ تግራይ ተወሪዱ ዘረኝነት ክመስል ስለዝኽእል بالقصل أنا أنت أكبر زدلي بيزاهم حدا جزء سي حمق نجار سينا قلش بقى حمق نجار سينا قلش لك ما قال يلو متصوعه بتقرنيا مزراو الوعلو أدوناي سلزو خون ترحوي رينانا خورعنانا بأدوناي كلاتنا سلزي لأدوناي أجوها قصلينا خنو لوز جبان نمبر حد سحتت إن قلشنا نوصلنا نمتى خمستنول أين بالبيزاهم أشوف طلتي بالقصل أوزي مدرخ زون أزر الرب زخونه قداي قيح بحري تلاعل الله أنت أيت قداي استنكاتل Best dressed female by Vargas. Winner ሆናለች እንኳን ደስ አለሽ ጃኒ ምርጥ የአለባበስ አሸናፊ ሆነሻል የጃኒ ቀሚስ በነገራችን ላይ ከፊት ለፊቱ አባይ ከጀርባ ቀይ ባህርን ለማስታወስ የተሰራ ነው እጅግ በጣም እናመሰግናለን እንደዚህ አይነት አለባበስ ስላሳየሽን እንዲሁም ደግሞ እንኳን ደስ አለሽ አመሰግናለሁ ወዳችኋለሁ
أشوف تخلت كم تعزب وزلهم جاني ببيست دريس تواهيلا تشلي مالا أتيز قبرتو خدانون في تلفيتو ناي أباي بدحري تدوما ناي أيح بحري سلز استوس خنا تواهيلا تشلي ما زلا زون أوزم حبرا ميديا آزر الرابي خوينو وعيل الله بالقتلون بتمال علات أدوناي عم مدرخ انتا يا قاتيمو إذا تري وزلهم سبنا أدوناي تزي وقعيو تزي صريفيو تزي قتل خوه خمس بلا تعذيبنا نيرنا أسي إذا فيديو زي يعني كتاتل قال أقول لكم شوف تغلط كم تعذب وزلهم يو أزي عقرقر أزي بأس أزي نادنا ينموقع يو أسي بخالي أنجل استقرت فيديو ونالله نكتاتل أشوف تغلط كم تعذب وزلهم يو بتمال علت زقات أما يو دا أدوناي تزي قتيليو تزي صريفيو تزي وقع خوه زبالة سب كجلا قلنا نعذب زلنا حدا سواتون سددوه يوقعيو زبلو سواتون تعذيبنا لنا نمخانو زي زقلا قل زلو سب منيو كم نفلت أزي حونازي تيك توك وريو مس يوتيناس ون حدا يزي فيلم يسرعيو سلازي أزي حونازي إذا مكينة أدوناي سلازي وسدا قريتو يحضر زلو سخاك توس داينا بركان يوتينايس ياك توس لازقبا بحاوس سمعت وصيو اكو وقع تغلاغيل زلو شالاتهم بودي غارد يوم حزم ومبر اسي حدا حواتنا ون بزعبا ازي استغلاغله سب من انت اي خل سرح اذا فيديو زي نسمع ደም መድረክ ድረስ ይወጣው ይሄ ግለሰብ ማን ነው? እንግዲህ ትላንት ምሽት በተደረገው የቲክቶክ ክሬቲቭ አዋርድ ሽልማት ላይ አዶናይ እጩ ሆኖ ከዩቲናስ ጋር በቀረቡበት መድረክ ላይ አዶናይ አሸናፊ ሆኖ የመኪናውን ሽልማትም ያመጡ የቲክቶክ አዋርድንም አሸንፏል። በዚህም ሽልማት ላይ ብዙዎች ያላስተዋላችሁት መረጃ ይሄን ይመስላል። አዶናይ ሲሸለም በቦዲጋርዶች አዶናይን ለመደብደብ መድረክ ድረስ የመጣው አቡ የምወንድም የሚለው የቲክቶክ ፔጅ ባለቤት የሆነው አቡ ማለት ነው። ይሄ የምትመለከቱት ወጣት አዶናይ ሲሸለም ይሄ ሽልማት ላንተ አይገባም ለዩቲ ነው የሚገባው በማለት በተቃውሞ መድረክ ድረስ ወጥቶ አዶናይን አስደንግጦታል። አዶናይም ሳይረበሽ የሽልማት ፕሮግራሙ በተሳካ ሁኔታ አጠናቆ ግን የተፈጠረው አምባጓሮ በዩቲናስ መካከልና በአቡ መካከል ያለው ወዳጅነት ምንድነው? እሱን ላሳያችሁ ነው የምፈልገው። አቡ ወንድም እንግዲህ ከዩቲናስ ጋር አብሮ ቪዲዮ በመስራት ዩቲናስን በዳይሬክቲንግም በትወናም በአልፎ አልፎ በካሜራ ማንነትም የማይግዛት ጓደኛዋ ወጣት ነው። ከሲሳይም ጋር ያላቸው ሲሳይ አጫጭር ፊልሞችን ቲክቶክ ላይ የሚሰራው ከሱም ጋር በመስራት ይታወቃል። ዩቲናስ አቡ ሲሳይ እንግዲህ አንድ ጀማ ናቸው። እነዚህ ጀማዎች ደግሞ ዩቲናስ ይገባታል ይህ ሽልማት ዩቲናስ ትበለዋለች በማለት ተስፋ አድርገው የጠበቁ ቢሆንም ሽልማቱን እንግዲህ አዶናይ በልቶታል። በዩቲናስና በአዶናይ መካከልም ምንም አይነት ጸብም ሆነ ምንም አይነት ነገር የለም። መሀል ቤት ያላችሁ ግን እንደ አቡ አይነት የማይመለከታችሁ ገብታችሁ የስሙን ክብር የምታዋርዱ በጣም አሳፋሪ ነገር ነው። ዩቲናስ እንግዲህ የአዶናይ መሸለም አስደስቷት ቆማን ያጨበጨበችው። መሀል ያላችሁ ሰዎች ግን በሁለቱ ትልቅ ክፍተት እንዳለም ለማስመሰል እንደዚህ አምባጓሮ የከፈታችሁ ቀጣይ ቪዲዮ በመስራት አዶናይንም ህዝቡንም ይቅርታ መጠየቅ አለባችሁ ብዬ አምናለሁ። ሽልማት እንግዲህ አንዱ አንደኛ ነው፣ አንዱ ሁለተኛ ነው። አንደኛና ሁለተኛነት ቦታ ነው እንጂ የእናንተን እውቀትም ሆነ አቅም መመዘኛ አይደለም። አሸናፊ አንድ ነው። አሸናፊም አዶናይ ሆኖ እንግዲህ የመኪናውንም የአመቱንም የቲክቶክ አዋርድ በልቶታል ማለት ነው። ይህንንም ደግሞ አምናችሁ መቀበል የእናንተ ድርሻ ነው። እንደዚህ አይነቱ ነገ ላይ ልታዩት ማትችሉትን የሚያሳፍራችሁን ስራ አትስሩ፣ ምክራችን ነው። እሺ ተخلتي كم سمعكم ويو ازي زوق زلو حبريتا ازيو زحزن زغرميو كم سمعوا زلهم اتي زغلاغل زلو لአዶናይ تزي وقعخو تزي صرفخو تزي قتلخو زبل زلو سب ناي يوتيناس دغافيو تي مكينا አዶናይ خمز ولعو خمز سعاره تعذبنا نيرنا ግን እቲ ውድድርና አይ ግባ ካን ዩቲናስ ይዝግባ ክብል ኢና ንዕዘብ ዘለና ሞ ግን ሓደ ሰባት ኣብዘይ ኢቴኩም ተዘይታኣትዩ ምክንያቱም ኣብ መንጎ ዩቲናይስን ሓውና አዶናይን ምንም ሕማቕ ነገር የለን። እንደውም አዶናይ ክጽዋዕ ተሎ እቲ መኪና ሓፍትና ዩቲናስ ጠጠው ኢላ ያ ናጣቃት ተቀቢላቶ ግን ኣብ ማእኸል ተኣትዩ ሰባት ኣብዘይ ምልከተኩም ተኣትዩ ሰባት ድማ በይዛኹም ዓገብ
بالقصلون أتي بتعم زجر مكادما أدوناي كي تدنا جت أتمدرخ بصبق أتحز أيو قصيلوا بالقصلون أزي خمس زجبر سبون يغريتها كحت تلو النابوليوم دقيمة لا أدوناي حونا أنقع حقوسك نحنا ونخورعنا أنا بقاها نالو ما أنت مدمنا كمي فتيهم ودا فتي يا تخليك تعمي قعفتهم نالو ما أنت مدمنا الزمن السنيرو أبزغت الفيديو شكان جاني متشوب ببلخم السلام كن لي سيا